منين غنجيبوا هاد الفلوس؟ ثانيا عندنا المديونيه، المديونيه مرتفعة جدا، وهذه المديونيه حنا ملي كنقولوا المديونيه 873 مليار ديال الدرهم، كنقولوا ما ودي اللهم ان هذا منكر، 71% من الناتج الداخلي. ولكن ما كتفهمش. باش تفهموها بجوج الادوات. صحيح كنمشيو نديروا اقتراض الخارجي واقتراض مع هذه الحكومة. سلفنا من البنك الدولي، خدينا من البنك الدولي 2022 23 و 24 8.5 ديال المليار دولار. هذه ما يقولوها لكمش. وخلال 15 سنوات من 2012 حتى 2021 حتى 2000 ما تعديناش 5 المليار ديال الدولار. ها المشكل الكبير، لان هذه المديونيه في نهاية المطاف شنو هي؟ كاين المواطن كيقول لك وانا كتهضروا على المديونيه، المديونيه هي ان هذا الشيء ملي كتقترض، ملي كتبقى تقترض خصك ترد، وملي غترد منين؟ كترهن المستقبل الاجيال القادمة.